ماشي هذه قالت لي مالك مخلوعه، خصك تكون فيك الثقة فيها، ولكن لا، ضروري كيهمني الراي ديالها. بالعكس، لو كان كنت ما مسوقاش ما نديهاش، ولكن الا كانت دارت برا وانا ما شفتش ضروري خصني نعرف. هما كيتكلموا على ال live يسرا، انا مع لبنى. يسرا ما قالت والو، جمعي راسك. والله الا خلعتوني البنات. لبنى اختي قالت بلي كطل على ال AdSense ديالك وكتلقى فيه فلوس صحيحه اللي تعيشكم. يسرا قالت انها كطلع على الارباح ديالك وراهم كافيين ويشيطوا مازال. يسرا t'a mis sur la touche. C'est la patronne et toi là réveille-toi. ما تيقيش تثقي حتى تسمعي بودنيك. كذوب كذوب. لبنى قطعي ال live وتفرجي في ال live يسرا احسن، عاد رجعي باش ترتبي كلامك. جا كتكون واحد الدوخه، انا بعدا غير جلست في الكرسي جاتني الدوخه. لا ما عندي حتى شي حاجة، غير الجو مكهرب automatiquement كنكون انا ماشي normal. وغادي نوضحوا فيه داكشي اللي كنلقاه بزاف، وصراحة ما كنكونوش عايشين مع الانسان، ما كنكونوش عارفين سواء مزيان ولا ما مزياناش، راه كتكون معاك. انا هكا كنعرف بنادم، ماشي النهار غير تبقى عليك شي حاجة صافي كلشي كيتقلب عليك. كنعرف اللي معايا النيت، ماشي على ابسط الحاجة ينوض يتقلب عليا. من الاول ما تكونش معايا، من الاول ما تدافع عليا، ما تهضر عليا، ما حتى شي حاجة. انا هكا كنعرف الصراحة، يعني كتعجبني هكا، كيعجبني الوضوح. C'est vrai معايا ولا ما يكونش معايا. انا دابا بوحديتي عايشه tranquille، اصلا ما تنسمع دابا لا زوين لا خايب. علاش؟ حيت طالع ليا كاع في الراس، كلشي طالع ليا في الراس. كنحاول انني ندير فيديوهات ما امكن بعاد عن المشاكل. كنحاول انني هادشي اللي بغيت تنبغي نوصل، كنبغي نخلق شي جو هكا زوين، كنبغي شي فلانه وعلاش. الموضوع ديالي في هاد ال live، الناس كاينين جوج مواضيع انا كاتباهم في العنوان، هما اللي غادي نهضر عليهم وهما اللي غنركز عليهم. اول واحد هو الناس اللي قالوا لي، وخصوصا هاد الايام، اما حتى شحال هادي انا ما كنهضرش على شحال هادي، حيت في واحد الفيديو كاين ناس المهم ما كتبعش كل الفيديوهات كلشي واللايفات كلشي، ولكن انا راه في واحد الفيديو قلت لكم باللي ندمت على كاع الهضرة اللي خرجت بها شحال هادي، وكاع الجواب اللي كنت كنجاوب شحال هادي، وشحال من حاجة، يعني اي حاجة خرجت من فمي شحال هادي ندمت عليها. قلت لكم كون كان عندي العقل ديال دابا ما غنخرجش نهضر مع حتى شي واحد وما نخرج نجاوب حتى شي واحد. هادشي راني قلت كنجاوبو غير على راسي، يعني ما الشرف ديالو. واش دابا حاليا كنشوف بعد، المهم بعض المرات تيطلعوا لي عناوين شي حاجة اللي الناس كتهضر فيا ما كتخلي اللي نسات الناس، كلشي يهضر فيا، كلشي دايرة فاعله وكيحاولوا انهم المهم الله يلعن الشيطان حتى الصبر مرونة. انا دابا الناس كلشي فين خليتها انا، داكشي جد دوش وتخشيت في بلاصتي الا نسيت. الضرب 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 النيت كيحاولوا يشوفوا، كيبقاو يشوفوا الفيديو ديالك من الاول للتالي باش يشوفوا شي لقطة، عارفين هادشي كيفاش داير. الا غير مشي بزاف داكشي قناة. بابا وقلت له بابا شوف الخلصة ديالي ديال الفلوس تنعطيها لبابا وما كنهز منها حتى شي درهم، عاوتاني خدامين وداك الفلوس فلوسي. هضرنا. عاوتاني فاش المهم انا في عمري 15 عام، يعني قدام وانا تنخدم وكاع داكشي اللي ديالي. شنو قلت لي اجي، ما قلتلكش اجي، انا خدمت واحد الحاجة ديالي. ديالك. كنهضر حداكم كاملين، عارف شنو هو المنطق في هاد اللحظة. المهم كيف ما قلت لكم، بقيت انا يعني بالرضا ديالي داك الفلوس تنساهم مع بابا، ما كناخذش منها حتى درهم. تي بابا بحال بالسميه ديال يسرا. المهم مصاريف en général، علاش انا ما تنساهمش فيهم؟ انا غادي نقول لكم بلي منين كنت صغيرة درت واحد القناة اليوتيوب اللي درتها ليا ماما وبابا، قناة بابا، وقلت له بابا شوف الخلصة ديالي ديال الفلوس تنعطيها لبابا، وما كنهز الانسان يخرج يوضح ويقولها شنو ها شنو ها شنو. ماشي ديما السكوت مزيان، بعض المرات خصك تنوضي تهضري على راسك، حيت راه الناس ما عارفاش كلشي. كيف ما قلت لكم المحل كان normalement خص يكون نص ليا نص لبابا. علاش؟ لان نص الفلوس كانت ديالي، نص الفلوس ديالي ونص الفلوس ديال عاوتاني بابا حتى هو راه يعني خدم، ماشي ما خدمش. كان نص نص normalement، حتى داك المحل الكبير اللي دايرو كان خصو يكون نص نص، فهمتوا؟ ولكن انا قلت له بابا المحل ديالك صافي خليه يعني هو يتصرف في المحل ديالو، انا ربي غيسهل عليا. يعني بحال داك المحل عندي فيه النص، ولكن غير ماديا، اما هكا شي حاجة في الوراق لا، ديال محمد الزهري فقط. صافي انا يعني ما قلت والو، عادي، بابا بصحته، انا فرحت ليه، فرحانة ليه من قلبي كل شيء. من بعد فاش صافي بابا دار المحل ديالو اللي فلوس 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 نيت اللي كتعدى 100 مليون بالتجهيز ديال كلشي. فاش صافي صلحوا التخربيق كامل، قلت له شوف بابا راه جا الوقت فين غادي نجمع فلوسي انا، وفين غادي نبقى ناخذ الفلوس ديالي. صافي راه جا الوقت، صافي انت درتي كيف ما كنقولوا قطعتي الواد ونشوفوا رجليك. الانسان اللي كيدير واحد المحل وكبير ماشي عادي وهذا راه بحال قطع الواد ونشوفوا رجليه، يعني بحال تنقولوا منع. قلت له صافي بابا انت درتي شي حاجة ديالك وجا الوقت ديالي انا. والصراحة الله زعما ما كانش معارضني على هذه القضية، قال لي بنتي فعلا خدمتي معايا، ساعدتيني الله يرضي عليك هكا، اقسم بالله زعما كنعاود لكم داكشي اللي وقع في الخفاء وهادشي ما كانش كيتصور كاع. قال لي عاونتيني ودابا فلوسك فلوسك. صافي داكشي اللي كاين، بقيت تنخدم. جات مشات لبابا القناة، والقناة ديال بابا كانت مربوطة مع الادسنس ديالي، وكان المهم كان القنوات كلهم مربوطين في ادسنس مزيان الحمد لله. زعما واحد المبلغ اللي محترم اللي ما غاديش نتخصصو من حتى شي حاجة. انا هادشي اللي كنشوفو، وانا نهار اللي غادي نشوف خصنا شي حاجة راه انا كاينه، انا غادي نكون. ولكن بما انه كنشوف الحمد لله لحد الان كاين باش نعيشو مزيان، راه كاين. وهادشي كنبارطاجي مع بابا، كنقول له شوف بابا انا راه ما يمكنليش نبقى حياتي كلها وانايا كنصرف فلوسي عليكم، ما يمكنش. راه صافي صرفت بما فيه الكفاية، عطيت بما فيه الكفاية، الفلوس ديالي تقريبا كلها دابا راه بحال هاد 8 شهور هادي اللي يلاه بديت كنخدم فيها على راسي، يعني من حقي انني ما نصرف حتى درهم، لان فلوسي كلها مشات ومشات ومشات ومشات. هادشي اللي كاين. انا شوفوا شحال ديال الفلوس، شوفوا شحال ديال الفلوس مشات ليا، ماشي مشات ليا ويلا مشات ليا زعما، شحال زعما. ساهمت مع بابا في المحل ديالو، عاونته بما فيه الكفايه. يعني جا الوقت باش انني نشوف لراسي شويه، باش نشوف المستقبل ديالي، باش ندير حتى انا علاش نرجع كيف ما كنقولوا. وهذا الشيء عادي ومنطقي، زعما ما فيه حتى شي حاجة ديال العيب. كنشوف راسي انني درت ودرت ودرت، صافي جا واحد الوقت اللي خصني نشوف حتى انا اشنو ندير. وتا انا دابا مزيره مزيره مزيره. انا قلت لكم كاع في الفيديو، قلت لكم راه غادي نتزير بزاف هاد الايام. ما مشجعني وكيقول لي عندك الحق، والله زعما بابا ياسر منطقي، انا كيعجبني. قلت له ها شنو كاين شنو، قلت له هاد الهضرة اللي قلتها لكم دابا. قال لي من حقك، ما زادش معايا الهضره، قال لي من حقك. وقال لي راني عارفه بنتي اختي، قال لي عارف بنتي عاونتيني بما فيه الكفايه، صافي يعني الله يجعل البركه. وانا كنشوف زعما لبنى كتصور كتهادي، كنشوف يعني كنطلع مرة مرة على كنطلع مرة مرة زعما شحال كيدخل ولا شي حاجه، كنلقاه مبلغ محترم اللي غادي يعيشنا بخير الحمد لله. ما زعما ماشي فوق السلك، ولكن ما غادي خصنا حتى شي حاجه، فهمتوا؟ هادشي اللي بغيت نقصد. والحمد لله زعما هادشي اللي كاين، الانسان يحمد الله على رزقه. وهادشي اللي كاين البنات. جا انا زعما شنو بغيت نقصد، عرفتوني الفلوس ديالي عادي. هذا غيكون اول توضيح واخر توضيح في نفس الوقت، لانه يقدروا الناس ما عارفينوش. انا على راسي نكون انا ندير شي حاجة عاوتاني ديالي. كان اصلا الانسان سقران انا ما عنديش معاه اصلا. نشوف انا شي واحد سقران ما كنحملو ما كنقبلو، كيعجبني الانسان يكون رطب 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 رطب، وهادشي اللي كاين وما سكتش نهائيا. المهم كنتمنى تكونوا غير فهمتوا داك كامل. الى.